أهلا وسهلا بكل اللي عم يحضرونا. أنا جو الخازن، واليوم قصتنا الأولى ببرنامجنا الجديد قصص الوافدين. كلنا بنعرف أنه هولندا هو بلد متقدم جدا بالنظام السياسي وبالنظام العملي وبقانون العمل، وكمان هو متقدم بالوعي الاجتماعي والوعي الإنساني. شأنه شأن باقي الدول الغربية أو الدول الأوروبية، بالأخص الغربية خلينا نقول. طبعا هذا الأمر معروف جدا، لكن هذا ما بيمنع أنه البيروقراطية اللي هي أحد النتائج السلبية لهذا النظام تؤثر بشكل كبير على الوافدين. الحقيقة تؤثر كمان على أهل البلد، وأكثر من هيك، في حال تواجد بعض العقول العنصرية ضمن هذه المؤسسات، العقول اللي ما زالت تعيش في الماضي، طبعا بنسب مختلفة بين دولة ودولة أخرى. وممكن هيدي العقول أو هدول الأشخاص أصحاب هذه العقول ممكن يكونوا أصحاب قرار موجودين بمراكز نفوذ وسلطة. هالمجموعات من الناس وبالإضافة للبيروقراطية رح تعمل تأثير كتير سلبي بشكل أكبر على الوافدين لأوروبا، وبقصد بشكل خاص العرب، بسبب اختلاف الثقافة، بسبب اختلاف اللغة، بسبب اختلاف التقاليد، طريقة التفكير، وصعوبة التعاطي. وهذا الشيء بيدفعهم يعملوا أهدافهم أو ينجزوا أمورهم ضمن صعوبات ومعوقات كثيرة. اليوم قصتنا الأولى رح نحكي فيها، واللي بتتعلق بشخص كافح كتير حتى تمكن من تحقيق نجاح بهولندا ضمن فترة زمنية ليست بقليلة، حوالي 25 سنة وأكثر. لكن هذا الشخص بيعتبر أنه نظام البلد أو نظام القوانين بالبلد ما أنصفه، وأدى بالأخير لتدمير أهم إنجازاته. وهذا الشخص اليوم يصرخ، يستنجد، ويطلب استرداد حقه في الحياة المستقلة الكريمة. أول شيء رح نشوف التقرير، من بعد التقرير رح نفوت بالتفاصيل. باسل كردي منذ العام 1991 وهو يجتهد ليصنع مستقبلا مستقلا ومريحا في هولندا. هولندا البلد الذي علم باسل بأنه المكان الذي يقدم الفرص بعدل لكل الناس لتحقيق ذواتهم بغض النظر عن عرقهم أو جنسهم أو جنسيتهم. بداية درس باسل حرفة الحلاقة، وتمكن من الحصول على شهادته في عام 1995. افتتح بعدها صالونه الخاص وعمل بجد ولمدة 25 عاما. تمكن من خلالها من تحقيق كثير مما كان يطمح له. وفي عام 2018، ولأنه يهوى الموسيقى ويملك خبرة سابقة في تنظيم الحفلات، قرر استثمار كل ما حققه من ربح وخبرة في بلده الجديد ضمن مشروع مطعم سوري وضع فيه كل جهده وما يملك من مال وخبرات. واستطاع باسل بعد جهد افتتاح مطعم جميل تحت اسم مطعم أورنينا، وقد تطور المطعم حتى بات نقطة فارقة في مدينة زاندام يستقطب السوريين والعرب وحتى الهولنديين، وتقام فيه السهرات الفنية والاحتفالات، ويغني فيه أيضا مجموعة كبيرة من الفنانين. ولأن باسل يهوى الموسيقى كان يعزف على آلة الأورغ في مطعمه بنفسه، بالإضافة إلى الإدارة العامة. وهنا شعر باسل أنه وصل إلى ذروة أحلامه وحققها بعد أن استثمر فيها كل ما يملك. ولكن أحلام باسل التي حولها بصبره ومجهوده إلى حقيقة تحطمت. واليوم سنعرف الحكاية. باسل كردي، نورتني. تسلم لي يا رب حبيبي. بحسب معرفتي وعلى علمي أنا أنك أنت بذلت مجهود جدا ضخم، أكيد، خاصة بالفترة الأخيرة، آخر سنتين أو أكثر شوي،
حتى قدرت تحقق إنجاز كان بالنسبة لك حلم أو هدف كبير، يلي هو تأسيس مطعم أورنينا. نجحت، هلأ بنشوف كيف، ووصلت وأنجزت هذه المؤسسة، وحتى قدرت تطورها وصار لها اسمها. وضمن السنتين أنا بعرف أنا صرت هونيك وأكلت هونيك، والجو جدا كان جميل ومطعم جدا حلو. لكن هذا المشروع ما كمل، وحسب ما عرفت بالنهاية تم سحب الرخصة منك وسكروا لك المطعم بهالبساطة. صح. بدي منك لو سمحت تخبرنا القصة باختصار لكن بدقة. حاول قدر الإمكان تقدم لنا صورة بالبداية كيف أنت فتحت هذا المطعم، شو عملت لحتى فتحت هذا المطعم. اوكي. اولا بلشنا بصالون حلاقه. بعد صالون حلاقه 25 سنه سكسس الحمد لله. من 10 سنين او 12 سنه قدمنا قرض، اشتريت بيت عم نوفي من حقه. بس طبعا كان حلمي انه المطعم انه نجمع كل شيء سوريين، كل شيء عرب، اكتيفيتي، شغله حلوه، انجاز يعني نجمعهم بشغله حلوه، اعراس، حفلات، كحفلات عائليه، كاعراس عائليه. يعني انه هون بهولندا تلاقي كلها كباريهات، بس كحفلات عائليه حلوه. وطبعا انا موسيقي من زمان لما كان عمري 13 سنه، وهلا هون بنعزف هون وهون طبعا اعراس، بس حبيت انه اعمل كومبليت شغله كامله. يعني هذا المطعم كان هدف أساسي من وقت ما بلشت بالحلاقة أنت. ايه، من حلمي إنه بلش البدايات سوي وقت ما هالشي. جيت لهولندا. طيب ممكن شوي تحكي لنا تفاصيل كيف جيت لهولندا بالطياره. شو تفاصيل وصولك لهولندا؟ انت كنت لاجئ مثلك مثل اللاجئين ولا جيت كنت لازم احكي. مدلل، كنت لازم مدلل. ايام زمان كانت غير. مهم. هلا بالحرب الكويت والعراق اجيت لهون سياحه وقدمت لجوء واعطوني اياه دغري، كان ما في عرقلات كتير، لا ابدا. واخذتها انا يعني، وكل شيء تمام. درست الحلاقه هون وبلشت الحلاقه هون انت كله ما تمام. كنت حلاق؟ انا كنت حلاق كنت بسوريا اخر حلاق. سنتين. اوكي. انا دارس كل شيء الحمد لله، مساعد حلو. مهندس اخذها، ورسام معماري وكل شيء. بس وقت جيت لهون بدي قرر يا اخذ الكمل بالحلاقه مع شهادتين، يا مساعد مهندس. بقى قررت الحلاقه حلو، بحب الكونتاكت مع مع البشر، بحب السوشيال، بحب كل شيء يعني العلاقات الاجتماعية كتير بحبها. على هالاساس بلشت حلاق، والحمد لله كنت على مرحله منيحه، وصلت لمرحله كتير حلوه بالحلاقه. واخذت شهادة ودرستها درستها هون اول سنتين، اخذت الشهاده. باول ما اخذت الشهاده بلشت في كان بزمانه في اسمها شهاده تجاريه لتفتح محل. هلا غير، هلا كل واحد بيفتح محل بيروح على الخمينة بيستاجر هي وبيفتح محل بسرعه. بس كان في شهاده تجاريه درستها كمان بعد سنه، واخذتها واخذت محل وبلشت الحمد لله. اوكي. لكن حلمك موضوع حلمي المطعم مثل ما بقولوا بالعقل الباطني موجود، هذا موجود بدك تشتغل عليه. وطول 25 سنة لحتى ايه، اول 10 سنين من حياتي هون ما عاد عزفت موسيقى ولا عزفت شيء. بعدين اشتريت اورج، فرغت فرغت للحلاقه هلا. ايوه، موضوع تأسيس تأسيس حالي. نعم. يعني من 24 ساعة يعني 20 ساعة 18 ساعة شغل. بتعرف انت محل ادمنستراتي، حسابات ما حسابات، شغيلة كذا، وتطوير طبعا. والحمد لله وصلنا لمرحلة كتير حلوة. المحل لك كان بس هنا مش المحل لا، ما المحل كنت موظف بمحل حلاقة؟ لا دغري فتحت محلك لإلي. إلك وكان عندك موظفين؟ عندي موظفين. اوكي. وصلنا لمرحلة كتير حلوة. بعد من قبل تقريبا شي 10 سنوات او اكثر بلشنا، اشتريت اورج وبلشنا نعمل حفلات وكذا، وتعهد حفلات، وتطورت شوي المرحلة شوي لحيث انه بحس نعمل شيء لإلي كامل. طيب قبل ما نفوت بموضوع المطعم اسمح لي اسالك شغله مهمه. انت لما جيت لهولندا انت كانت فينا نقول مرتاح ماديا، ولا انت اتكلت على قروض، اتكلت على شغل معين عملته بعدين جمعت مصاري بعدين فتحت مشروع الحلاقه مشروع؟ والله كان عندي مراحل كتير حلوة، وكان عندي بتعرف شو بيقول لك، ربك بوقف لك الشخص المناسب بالمكان المناسب. اول ما جيت لهون تعرفت على جماعة، الزلمه وقتها كنت عم بشتغل بتدرب بحلاقه. طبعا لما تكون عم تدرس حلاقه بدك تدرب قرنه يومين بالاسبوع.
تعرفنا على شخص كتير كتير الله يذكره بالخير هولندي، وقال لي ليش ما تفتح لنفسك؟ قلت له بدي، بس بدها. ماله قال لي انا وراك. موضوع بكلف. فاجأني، انا وراك شلون يعني؟ وهو ابو صديقتي، شخص كان هولندي. هولندي، ابو صديقتي كان، وكان ضابط بالشرطه، يعني حابني محبه لحد الان في اتصالات وكذا. حلو. قال لي شو بدك من الجلدر، ايام الجولدن خولدن، من الخولدن للمليون لل100,000 انا جاهز. حلو. واعطاني وكدين، وفتحنا المحل، فتحنا المشروع ووفيته اياه هون. بعد طورنا، اشتريت المبنى، اشتريت المحل، شري، والحمد لله. يعني انت توفقت بشخص ساندك ساعدك. ساندني كتير حلو. ايوه. طيب وصلنا لمرحله صار بدك تفتح انت مطعم. مطعم، وبدك تعمل حلمك، تحقق حلمك. كيف كانت بدايه يعني لحتى فتحت المطعم انت؟ شو الخطوات يلي عملتها؟ وهل كانت تعرف الامور بدها اوراق وبدها معاملات وبدها قصص؟ كانت الامور مسيسره من البلديه، من النظام بشكل عام؟ ساعدوك؟ ما انا كمساعد ما اخذ مساعده من حدا. ما في مساعده. اعتمادي على نفسي بفتح المطعم، لانه الحمد لله كان عندي خلفيه قويه بحيث ماديه وكل شيء. كان عندي بيت، شارين بيت كتير حلو، مثل فيلا 4 طوابق بصراحه، واضطر يعني كل ما اقدم على البنك بدي قرض مشان افتح محل، ساعدوني. بقول لك البنك انا ما بساعد، ما خليت بنك، ما خليت فينانسي، ما خليت مكاتب استثمار، ما بساعدوك. شركات تمويل، البنوك ابدا ما حدا ساعدك. بعد اتصلت بالبنك، قلت له هل ترى اذا بعت بيتي شو بيطلع لكم، شو بيطلع لي؟ قال لي مبلغ الفلاني بتوفينا اياه، المبلغ الثاني كله لإلك. قلت له حلو. اخذ قراري، بدي بيع البيت. قال لي عن جد؟ قلت له بدي بيع البيت، خلاص بدي امشي مشروعي، ما في مجال. قال لي اوكي سكسيس. بعد صار لي 4 سنين او 3 سنين فليت الجوجل، فليت الفندق على محل انه نلاقيه كأورنينا، كمشروع أورنينا، مشروع برات السنتر، برات دور على موقع جيد، موقع جيد، يكون مساحة جيدة، ما في جيران، في محل صف سيارات. هذا الحكي 2018. قبل 2018 يعني ضليت صار لي شيء 3 سنين قبل 2018 بدور. اوكي. يعني يومين اقعد على الفندق، على المحلات، دور على محلات، لحتى بال 2008 اول 2018 شفت أورنينا، او أورنينا هلا حاليا المطعم للبيع، ما خطر على بالي. يعني هو كان مطعم اصلا، كان مطعم هولندي. فتلت كل المطاعم، انا وراجع بطريقي على ليواردن، ساكن بفريسلاند. انا وراجع بطريقي، قالت لي مرتي ليش ما مرة نشوف ذاك المطعم؟ قلت لها مو يعني ما بظن يبيع بهالسعر. قالت لي جرب. والله فتنا طلعت موقعه واو، عجبك؟ ما كنت بعرف الموقع، يعني شفت شايف المطعم جوا، بس لما مرقت برا وصفيت بالسيارة برا شفت المطعم واو. هو المطعم كان مطعم هولندي عادي، مطعم هولندي عادي تقليدي عادي، بيقدم وجبات بيقدم وجبات، حفلات، اعراس. كان وقتها بيعمل اعراس وحفلات لغاية طلعت وقتها على عقد اتصلت بثاني يوم، اتصلت بالماكلر، مسير بالسمسار، معاملات. مسير معاملات. اتصلت فيه، قال لي كذا كذا، بعت لي معلومات عن المحل، انه المحل بقلب الاسبوع الساعة 1 وبالويكند الساعة 3 بيعمل اعراس، هذا حفلات. كان على الورق، كان على الورق مكتوب. وعندي هلا تقارير يعني من صاحب الملك الاساسي للمحل، 25 سنة عمره، عفوا المحل عمره 25 سنة، انه من اول ما فتح بسنة ال 95 كمان 1995 لهلا، قبل ما اجي انا، حفلات للساعة 4 الصبح، حفلات اعراس، حفلات مناسبات، كل شيء بيعمل. بس هو كمان كمطعم كبير، كمطعم بالنهار، وبالليل في حفلات عادي، حفلات اعراس، كل شيء موجود. وانت كنت حابب تعمله بنفس الستيل، يعني نفس السيستم. انا قلت لحالي واو، يعني هذا اللي بدي اياه. وهل الجاليه السوريه والعربيه واللي حابب يعمل سهرات كذا بيجيب. هذا هو يعني، هذا كان طموحك. كان طموحك كمان انك تعزف فيه، تعمل فيه، تمارس فيه هوايتك وشغله بتحبها انت. اكيد. وعلى هالاساس حكينا لصاحب المحل، صاحب المطعم، ووصلنا لصيغه معينه كمبلغ معين، واتفقنا عليه، كل شيء مشي تمام. طيب هلا انا على علمي انه هذا المطعم لاقى نجاح، خصوصي ببدايه الافتتاح من بعد 2018. حوالي السنه انا اسمع كثير أورنينا، يعني نحن ما كنا نعرف بعض انا وياه. وصلنا لمرحله حلوه. بتذكر كثير كنت اسمع أورنينا مطعم أورنينا بزندا، مطعم حتى صار عندي شوق اني اروح وشوف يعني شو هذا المطعم اللي
يعني اخذ اسم حوالي سنة ونص تقريبا، صح؟ اكيد سنه وشوي. طيب خلال هالسنة وشوي انت ما تعرضت لاي تنبيهات بمخالفات معينة بالمطعم، تحذيرات انك انت يا اخي عم تعمل هذا المطعم بطريقة غير اللي نحن كنا حاكين فيها، او غير ما كان المطعم بالقبل، عم تغير، عم تعمل خلال هالفترة ما تعرضت لهالنوع من تنبيهات؟ هو هلا هلا بنرجع شوي ثاني للتنبيهات اللي اجتني وليش اجتني. بس اول تنبيه، اول ما فتحت المطعم ما صار لي 6 اشهر بيجي كنترول، يعني بتحسه انه جاي بدي القطك على الوحده. كنترول من البلديه؟ ايه الهاند هافينج بيقولوا له. نعم. يعني بتحسه انه جاي بدي القطك على الوحده. قال لي وين الفرخنين؟ هذا احساس اجاك، هذا احساس انت لما اجى هذا الشخص طبيعي لما يفوت لعندك هيك واحد عابس بيورجيك هويته بدي الفرخنين. قلت له بس ثواني. قصدك عم يحكي، عم يتعاطى معك فوقيه كثير، فوقيه بمرور نعم. قلت له تفضل دقيقه شوي بس عندي زباين، بس اخلص الزباين بجيك. هذه يلا بسرعه. عم دور على الفرخنين، يعني هو جاي لعندي عرفان هو الفرخنين. الفرخنين ما بيجيني الا لما يكون هن موقعين عليه، يعني هو عرفان مليون بالمية. قصدك السماح، رخصة المحل. هن عرفانين انه عندي الفرخنين واصل. عم دور عليه ما لقيته، ما تغير بيطلع علي بليون الفرخنين. قلت له انت عرفان ان عندي فرخنين؟ قال لي ما بعرف شيء. اوكي. قلت له طيب انا طبعته وخبيته، يعني شو ما بدي خبيته، بس خبيته كتير منيح ما عاد لقيته. المهم قلت له ممكن انا ما بدي نفوت كثير بتفاصيل كل حادثه بحادثتها، بس المهم اجاني انذارين مره واحده. انه هو الزلمه كان بده يشوف الفرخني او رخصه المحل، وانت بوقتها للصدفه الرخصه موجوده بمكان انت ناسي وين موجود، او ما قدرت تلاقيها بلحظتها يعني. قلت له ممكن ابعث لك، الرخصه موجوده. قلت له ممكن ابعث لك اياها بالايميل. ايه ممكن تبعث موجوده بالايميل، ممكن تجيب له اياها على المكتب لعنده. ما رضي. هو بده يشوفها بوقت اللي اجى يعني. إيه؟ هو يمكن قانونا المفروض تكون الرخصه بالمحل. هلا قانون قديم، قانون قديم كتير. والقانون يعني انه لما ايام زمان ما كان في البرينتر، ما كان في طابعه، ما كان في كمبيوتر. لما يعطوك الرساله بتطبعها المفروض تحطها. اوكي. ايه. طيب يعني هذا اجاك عليه انذار لانه انت مانك حاطط، ما ورجيته اياها، مانك حاطط، مانا موجوده رخصه المحل وقت اجى الكنترول لعندك. هذا اول انذار انت اجاك. وبنفس الوقت وبنفس الوقت كنت حاطط سبيكر صغير في موسيقى هاديه اللي قاعدين على التراس، اللي فوتوا بسرعه سمعتيك مخالفه. اوكي. كمان ممنوع طلع ممنوع الموسيقى بدون كمان ترخيص، بدها سماح. هي بدها سماح، انا هيك بعرف او ما بعرف انه بدها سماح اول شيء، بس لما حكيت مع الخميت قال بدها سماح. اوكي. يلي فاجأني من اسبوع على فكره، هي مختصر. هلا مشيت بالسنتر من يومين كله حاطط موسيقى برا تراسات. طب كان عندهم سماح. طب قالت لي هون نحن عندنا كخميت ممنوع. طيب يعني هذا الزلمه اعطاك انذار لانك انت انذارين دغري، انذارين مع بعض دغري بضربه واحده، مع انك انت شلت الموسيقى دغري فوتها لجوا. اللي شيء احسن ما تكون مخالفه، شلتها فوتها. بس مع ذلك اعطاك انذار لانك بشغل الموسيقى بدون طلب اذن، وانذار لانك انت مانك حاطط الرخصه بقلب المحل. هاي اول انذارين. طب اوكي. هذا باول 6 شهور. ايوه. بعد 6 شهور اجوك الانذارات. كنا عندنا حفله ولا شفهيه بس؟ لا كنا عندنا حفله لا قصدي الانذارات هذول في عليهم مخالفه، في عليهم دفع؟ لا اجاني انه كذا كذا عليك نقطتين فارش خوين. اوكي. انه دير بالك. اوكي. طيب بس دير بالك مو مكتوب شو ولا شيء. طب بهذا الانذار ما خبروك اكيد اجتك ورقه صح؟ انذار انه انت عليك كذا كذا كذا، عملت كذا هيك كذا. طيب ما في بالانذار تفاصيل انه انت اذا اخذت مثلا كذا انذار، 3 انذارات 4 انذارات عشان ما بعرف نحن رح ندفعك مبلغ معين، رح نسكر لك المحل، رح نعمل لك، ما في تفاصيل بهالحكي هذا؟ ما جابوا سيرتها ابدا. على الورق ما في؟ لا على الورق لا شفهي ولا شيء، ما مكتوب شيء ابدا. طيب بعدين بشهر 7 كان في زبون كتير يعني سكران، عمله صار في مشكله. الشهر اللي بعده دغري هو بشهر 5 صار الانذارين، بعد بشهرين بشهر 7. اوكي.
صار في مشكله بقى، اضطريت اتصل بالشرطه مشان الشرطه طلعوا الزبون لبرا. زبون سكران بالمحل سكر بلش يعمل مشاكل يعني. مشاكل كبيره، صار في مشكله. أوكي. مشان ما اتصرف انا من عندي، ممنوع تتصرف انت من عندك، بس بتاخذ فيها عقوبه او كذا. المهم مشان ما اتصرف من عندي زر انذار، كبس زر الانذار اجت الدنيا كلها. اوكي. مو مشكله. اكتشفوا انه بعد الساعه 12 فاتح، اجوا مشان المشكله واكتشفوا بالصدفه انه انت انه فاتح هو أكثر من الانذار. وقت اتصلت بالشرطه، الشرطه اجت الساعه 3 ونص. لما الشرطه تجي بدها تعمل تقرير للخمينتا، نعم. للبلديه، انه نحن كنا بتاريخ كذا الساعه كذا عند فلان. فكتبوا بهذا التقرير انك انت كنت فاتح اكثر من ايه لما الساعة شافوا 12. التقرير الساعه 3 ونص، البلديه مثل واو ليش؟ بعثوا لي انذار وبعثوا لي كذا كذا كذا، بحق لي اعترض عليه كذا. اعترضت عليه. انذار بانك انت فاتح زر. إيه، ما بصير. وقت اضافي يعني. لما انت رحت انا، بسمح لك ل 12 كان. انا لما طلعت التصريح تبعي، بتفوت على جوجل، هن ما كاتبين لك بالتصريح لانه ساعه مفتوح. تصريح بارتيكل البند انه رقم 2.29 رقم 1. هذا لما تفوت على جوجل شوف زندام مواعيد تسكير المحلات، لما تشوفها مكتوب بين 3 و7 الصبح ممنوع تخلي حدا بالمحل، بس ل3 مسمح لك معناتها. انا هذا الاساس بلشت. اذا في نوعا ما غموض بصياغه تصريح. بتنظيم الاوراق لحتى انت ما قدرت كثير تستنتج او تفهم شو لما رحت عملت اعتراض، رحت لعندهم، قالت لي انت بعد الساعه 12 ممنوع. قلت لها عفوا. وقتها خبروك انه ممنوع. ايه قلت لها عفوا شلون ممنوع؟ اللي قبلي بيفتح للساعه 1 كل يوم، بالويكند ل3. قال لا مو صحيح. قلت لها تفضلي هاي الورقه. شافوا الورقه ها واستنى، مثل تفاجئوا يعني شلون جبت هالورقه؟ قلت لها من عندكم جبتها مو من عندي. اما قال لي لا هاي الورقه مو لك. فتح هيك على جوجل هي لك. قلت له في خيار فقوس يعني ولا كيف يعني؟ قلت له ما قانون واحد. قال لي لا هي لك. كل واحد يعني كل واحد ترخيصه مختلف عن الثاني. هيك عنده قانونين. هلا قانون مثلا فتح المحل عندي غير قانون فتح محل عندك. طب ليش؟ بس هو هيك القانون ولا هيك قالوا. اوكي. هيك قالوا، بس ما فينك تقول لهم لا. اوكي قال 12 وبس. فانت من وقتها صار 12 صرت تعرف انه انت مفروض 12 تسكر المحل، يكون المحل مسكر 12. كل محل مسكر. هلا خلص صار عندنا 3 انذارات. اجاني انذار الثالث، قلنا له اوكي شكرا ما تواخذوني. قالت لي لا استنى. قلت له شو استنى؟ بحبشت علي كل شيء. فاتت على جوجل. هلا اللي قبلي كان محل مكتوب بارتي سنتروم. بارتي سنتروم معناتها بارتي حفلات. والبارتي سنتروم لما بدي فوت على غرفه التجاره الخمينتا لازم تعرف، وبس خمينتا عرفت يعني اوكي. لما فاتني على جوجل حاطط انا حفلات كذا كذا كذا، اجاني انذار هالقد قده 10 صفحات. ليش؟ قال ممنوع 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 تعمل حفلات. ممنوع شيء ابدا ابدا. اتصلت فيهم قلت له عفوا يعني انتم هيك بهالطريقه بتقولوا لي سكر المحل اقعد بالبيت. قال هذا كلامك ما بتفرق معنا. قلت له طب كيف ممنوع؟ ما اللي قبلي 25 سنه عم بيعملوا حفلات، عم بيأجروا صالات، عم بيعملوا اعراس، عم بيعملوا وللساعه 3 4 الصبح، ليش انا لا؟ قال لا هذا كان بالاسود. يعني هل معقول 25 سنه بالاسود الخمينتا ما شافتها؟ وعلى حظي فتحوا عيونهم يعني شلون؟ وانت على حظك لانه فاتوا على جوجل شافوا، والا لو ما كانوا شافوا الامور ما هن ماشية. كانوا شايفينها من زمان بس عاملينهم هيك. كانوا شايفينها من زمان بس ما عم بيحكوا معهم. هو هل ترى؟ لا بالنسبه لك عم اقول إنه انت لو ما فاتوا على جوجل بسبب هذاك الموضوع أيوة. ما كانوا شافوا انك انت عم تعمل حفلات، وكانت الامور ضلت ماشيه. كان ضلت ماشي. بس لانه بالصدفه شافوا، يعني ما في نظام ليكتشفوا انه اذا انت عم بتخالف ولا غيرك عم بيخالف، ولا الا اللي يفوتوا على جوجل ما يعني ما. مو معقوله. هلا وقت قلت لك بيجيني هلا رسائل بغرفه التجاره، المحل اللي قبلي مكتوب بارتي سنتروم. طب بارتي سنتروم لما بتسجل بارتي سنتروم بغرفه التجاره، لما تاخذ تصريح تفتح محل بدك تقدم على الخمينتا بارتي سنتروم. طب انتوا عندكم ترخيص بارتي سنتروم، ليش بتقول لي شيل البارتي سنتروم ممنوعه؟ طب ما قبلي كان مسجلها. طيب هون نحن هون اخذنا الانذار الرابع ثالث ومعه هو شملوهم مع بعضهم. فتح محل متاخر وعمل حفلات. انذار واحد هو. انذار واحد ايوه. هلا بالانذار هذا الانذار اجاني اذا كمشناك
مأجر صالة أو عامل حفلة مغلقة رح تكلفك 10,000 يورو مخالفة. اوكي، خبروك هون. مكتوب بالخط العريض. قلنا له اوكي ما عاد تساوي. اتصلنا بالخمينتا، اتصلنا بالمسؤولين، حاولنا نتصل، بعتنا رسالة لرئيس البلدية المحافظ لو سمحت ممكن تلاقي لنا حل للمشكلة. بعتنا رسالة للمسؤول عن هاند هافينج، المسؤول عن أمن البلدية، ما ردوا. بعتنا رسالة للنائب المحافظ، يعني من وقتها لهلا بعتنا ايميلات ورسائل، شي 10 ايميلات و10 رسائل مسجلة وكذا، ما ردوا. بما معناها نحن اخذنا قرارنا وبدنا نلعك. هيك اجاني الاحساس، وهلا بثبت لك اياه كيف. المهم بالشهر 2 هالسنة، بالشهر اول 12/1 كنا عاملين حفلة عادية قبل 12 على اساس نسكر. كان في عيد ميلاد، قالوا ان شاء الله غني لنا غنية هابي بيرثدي، غنينا غنية بجاية الشرطة. يعني حدا خبر برايك ولا هن بدهم يعني عم بوقفوا صار لهم ساعة، صار في مثل نوع من عم بيراقبوني، بده حطوا يحطوا عين علي، على المحل، يعني حطوا عين على المحل عم بيخالف كثير، لازم نحن نضل نتابعه. بدنا نسكره بما معناه. اوكي، هيك الاحساس. هلا مهم بس خلينا بين قوسين هون نحكي ليش عم تحس هيك؟ يعني انت ليش عم بتحس انه البلديه بدها تسكر مطعم اورنينا لباسل؟ يعني ليه ما بتصور انه في شيء خاص بين البلديه وباسل لحتى مو بدهم باسل، يأذوا لا مو باسل، سوري عربي. انت برايك انه البلديه عم تستقصد اصحاب المشاريع السوريين اللي عم يعملوا؟ ما بدهم اياك العرب؟ تكبر، كعرب كسوري ما بدهم اياك تكبر. كل الرسائل اللي بعتناها، كل الايميلات اللي بعتناها في عم بيخبوا، البلديه عم تخبي عن من تحت لحد ما بتصلوا. في أمور وبثبت ما لك بتصل معهم. وبثبت لك على هاد، لما طلع القرار اخر شيء انه بدنا عم نفكر نسحب لك الاجازه رخصه المحل، بعثنا له قرار كثير طويل عريض، لانه بالسنه الماضيه عملنا اعتراض، والسنه الماضيه طلع لجنه التحكيم بالشهر 12 السنه الماضيه. لجنه التحكيم قال بحق لك تفتح بين 2 و7 الصبح، يعني بحق لك للساعه 2 بالليل. اوكي انا اكثر من هيك ما بدي، انا مبسوط. صار يجيني بعد الساعه 12 يعطيني انذارات. طب ليش؟ لما رحنا قابلت المحافظ اعترضت. اخيرا وقت انه رح نطلع مسيره ضد العنصريه، المحافظ صحي، وصل الخبر انه في شيء بأورنينا. المحافظ ما كان يعلم انه في أورنينا اصلا، ما كان يعرف شو هي أورنينا. كانه صحي بده يطلع مظاهره ضد العنصريه مطعم أورنينا. ليش؟ انت عملت اعتراض او مظاهره؟ انا قدمت ترخيص مظاهره، وافقوا لي عليها. بعد بساعه اتصال من المحافظ، مع انه المحافظ صار 20 رساله بعتي ما رد علي ولا رساله ولا ايميل. عم بينشق 100% عم بينشق، ما عم بيصلوا. اثبات على هذا، لما رحت قابلت المحافظ قال لي ليش بدك تعترض؟ قلت له حلو، عندكم انتم معامل مكيالين. قال لي لا. قلت له بلا، انتم ما بدكم واحد سوري يكبر هون. قال لي لا. قلت له انتم على مستوى مثلا سوبر ماركت صغير هلا بتخلوه، بس يعمل اجتماعات كبيره او مطاعم كبيره او كذا ما بدكم تخلوه يكبر. قال لي مستحيل. قلت له بلا. قدمت له اثباتات. قلت له مع العلم. شو الاثباتات اللي قدمت له اياها؟ هي قلت له انتم عم تحاربوني اول شيء. قال لي لا. قلت له مع العلم انه الهور سيتنج، لجنه التحكيم بشهر 12 السنه الماضيه حكمت انه انا بحق لي الساعه 2 افتح. طلع هيك بالمستشار، كمان ما معه خبر. طلع بالمستشار تبعه، طلع بالهاند هافينج، عملوا له هيك ما بنعرف شيء. قلت له عفوا، فتحت له اياها ورجيته اياها، ارجاهم اياها، عملوا اثنيناتهم هيك. اللي عم يبعث لي اياها بالايميل. قلت له عفوا، قلت له ما بعث لك اياها 20 مره بالايميل، يمكن ما بتصلك. قال لي ماشي بعث لي اياها. هاي النقطه بتوضح. عم تبعت الايميلات لايميل المحافظ ايميل المحافظ الشخصي بعثنا له اياها الشخصي وما عم يقراها. هلا الشخصي ما بياخده، يعني يمر عن طريق المحافظ السكرتيرة؟ العام تبع الشغل، الشخصي تبع الشغل بس مش تبع لا، اكيد ما راح أكيد. إيه. عن طريق السكرتير. بس هو بيطلع على هذا الايميل ولا في حدا بيطلع له على بتطلع قبل شيء على الايميلات، هذا بمرق له هذا بمرق له. قدمنا اعتراضات، مو بس انا، عن طريق الاحزاب الثانيه. من اول ما حصلت معي المشكله السنه الماضيه، حزب البي في دي، في ناس متقاعدين فرايفي الاخر بحبوا يساعدوا الناس بهالمشاكل،
اوكي قد ما كانت هولنديتي قويه، قد ما كانت هولنديتي حلوه، بالكتابه لما اكتب انا غير لما طبعاً. اكتب الهولندي. نعم. هلا لغه المحامي غير لغه العادي. هي صارت هيك، صاروا يساعدوني من اول ما بلشت. وقت بلشنا المشكله مع الخمينتا صاروا يقدموا هن الرسائل ويبعثوا الرسائل وهن عن اسمهم يبعثوا الرسائل، نحن عم نساعد باسل. طيب انت ولا مره اجى جواب. طلعت المظاهره، عملت المظاهره، نظمتها. طلعنا المظاهره، نزل نائب المحافظ اخذ توقيع، اعطيته توقيع انه كم لازم. شخص كنتوا بالمظاهره؟ مع الاسف الشديد جدا كله قال لك جاي جاي جاي، مثل ما بيقولوا عند المحك بيبان البني ادم. 25 شخص 25 شخص كنتوا. على اساس جاي 100 و200، كله هرب، كله خلاص عند المحك بتبين الناس نعم. يعني. بس عندي توقيع بحدود ال 500 600 توقيع قدمتهم للنائب المحافظ، قال لي عم نرجع نحاول نفتح القضيه ونشوف شو القصه. بتفاجئ بعد اسبوع، قال لي بعد اسبوع بتصل فيك، اتصل فيني قال لي ما رح نمدد التصريح تبعك. قلت له عفوا، يعني هلا انت كتير ظلم، هذا ظلم ومو عدل. قدمت على برنامج فرانك فيشر، هذا برنامج قاضي بيلاحق القضايا وهو بيقرر. قاضي برنامج مهم. حلو. طبعا. حبوا القضيه واجى لعندي صوروا عندي بالمحل. هلا هو تفاجأ كتير، قال لك هل ترى بهالاسباب يسحبوا لك الرخصه؟ قال لك يعني لا مقوص حدا بالمحل، هي سبب اساسي يسحب لك الرخصه. حدا تقوص بالمحل صار مشكله قواص. خلينا نعرف شغله. انت بعد هذا الانذار تبع اخر انذار رقم 3 اللي فيه كان كمان اجى انذار ثاني ورا؟ ما اجى 20 دقيقه بعد 12 كنا فاتحين، كنا رح نسكر. هذا الرابع. الرابع. هذا الرابع كان. ايه. والخامس تبلي، حتى اقول لك ليش تبلي. انت كنت بتاخر بالرابع، يعني كنت بتاخر بالرابع حقهم اذا بعد 12. ايه بس انا بحق لي التنتين كاتبين لحد تحكيم. نعم. بس بعد 12 اجى 12 وثلث. يعني اذا لو كان اذا هذا الموضوع بعد التنتين مزبوط، معناتها الانذار هذا ما له موجود، كان ما له موجود، يعتبر لا اعتبار له. نعم. باخر قبل ما تسكر الكورونا، قبل ما تسكر المطاعم كلها 14/3 اذار. نعم. 14/3 100%. ليله 15 ليله الاحد عندنا حفله واخذ عليها تصريح وعملناها حتى ما اعمل مشاكل، لانه قبل تقدم تصريح قبل ما تعمل حفله. هو بحق لك 9 تصاريح بالسنه، يعني 9 حفلات بالسنه، ما فينك توقف محلك. نعم. ومحلي بقرنه مقطوعه، يعني عفوا فنجان قهوه ما فينك تدفع اجار، ما فينك تدفع شغيل. مشان هيك بدها حفلات المنطقه. طيب مشينا بالحفله وقبل باسبوعين واخذ ترخيص عليها، اخذت إيه. السماح تمام ل 12. ل 12. قبل باسبوعين اجاني ايميل من المحافظ، اخيرا ردوا علينا، قال لك رح قابلك ب 26/3 مستعد انا قابلك. حلو. وقت الحفله قلنا له اول ما بلشنا حفله يا جماعه اللي بده يجي الساعه 12:15 كله بيطلع، خلصنا. مشان ما بدي اعمل مشاكل بدي المحافظ بعد اسبوعين بدي اقابله حتى فوت صفحتي نظيفه لعنده. عملنا الحفله كانت كتير حلوه. 12:15 وقفنا، الناس صارت تحاسب، صارت تطلع. اول شخص بيطلع لبرا بيقول لي دير بالك في سيارة شرطه برا. عم بيراقبوك. قلت له انا نظامي ما عندي اي مشكله، رح نسكر ولا 12:15 خلصنا. لسه معك ربع ساعه. ايه خلصنا. حاسبوا طلعوا كل الناس، سكرنا الابواب وبلشنا ننظف. طبعا بدك تنظف ثاني يوم، انت بدك تفتح. عم ننظف، نحن عم ننظف المحل 3/4 الساعه ضل قاعد برا، ساعه 1:15 بفوت لعندي. فايت هيك عابس مرحبا. قلت له هلا. قال لي فاتح. قلت له لا، في شلون فاتح ما في حدا؟ عم ننظف. هذا جو واحد بفاتح يعني؟ قال لي لا، شايف 20 شخص. قلت له عفوا تعال نعد. قال لي لا. قال لي لا لازم الساعة 12 تكون قافل. قلت له عفوا لا اسمح لي، السوبر ماركت الساعة 9 بتسكر، الساعة 9 ما بتكب آخر زبون برا، لا بتستناه حتى يحاسب، والشغيلة بيضلوا بينظفوا السوبر ماركت عشان ثاني يوم بيفتحوا. ما أنا عم بنظف عشان ثاني يوم عندي شغل. قال لي لا، ومشي. قال لي بتسمع مني. هو عرفان قبل بأسبوعين أنا أخذ إيميل إن المحافظ بده يقابلني، هو بده ياخذ يعني عامل حسابه إنذار الخامس بزتك برا.
عرفان هو يعني مستقصدها. انا ما كثير بريد، او بالاحرى طبعا انت معك كل الحريه تقول اللي انت احساسك وشو شفت شو، بس ما بعتبر انه الامور مبنيه على تكهنات او احساس. بعتبر انه في قانون ونظام عندهم، وانت حلو. بتعرف انه النظام الهولندي او الشعب الهولندي، المجتمع الهولندي نوعا ما مسستم. يعني واحد اثنين ما عندهم، ما بيعرفوا. نحن شعب شوي مرن اكثر، شوي بنبرم ومعلش، في عنا خد وعين وفي عنا هيك. هن ما عندهم هيك. كنت انا وزوجتي واربع اشخاص عم ينظفوا شغيله عندي، وفي اربع اشخاص عم يستنوا تاكسي، شربانين سكرانين. ممنوع عزتهم انا كصاحب مطعم، ممنوع خليني نطلع برات المحل. عمليا انت بتعتبر انه اخر انذار كان ما له اي حق، لانه ما انت له أي اصلا منطق. كنت مسكر وناطر لحتى يفلوا هالكم شخص البقيانين عندك يحاسبوا ويمشوا، وعم تنظف المحل وسكر. يعني 12 انت ما عندك اي نشاط كان أكيد. مليون لكن بالمية. هو اعتبر انه هو المحل المحل باعتباره مفتوح، اعتبر انه هذا مفتوح، فبغض قال النظر. انت فاتح للناس، وكان في ناس 20 شخص، نعم. وهدول 20 شخص كانوا موجودين؟ ما كانوا 9 كان 9 اشخاص بالكاميرا وانت برجية. ناطر يحاسبوك يعني بس. وهن لا حاسبوا خلصوا، بس في 4 سكرانين اوكي والباقي شغيله. يعني انا و4 شغيله 9. تمام. وبناء على هذا المشهد هو قرر انه انت مخالف، واجاك اخر انذار اللي بسببه هو جاني اخر انذار بقول لك عم نفكر نسحب لك الرخصه. نسحب الرخصه. طب حلو. يعني وانت وقتها عرفت انه 5 انذارات هي الرقم يلي ولا مره سمعتها قبل هلا. ما كنت تعرف. لا ولا مره قالوا لك دير بالك بعد 5 انذارات بتطلع برا. لا هلا مثل ما قلت لك، حكيت مع محامي مختص، قال لي انه بكل انذاراتهم كاتبين لك بالخط العريض انه اذا اجرت صاله او اذا عملت حفله مغلقه ممنوع يدخل الناس، اي ناس عليها، هي ممنوعه، بنعطيك مخالفه. طب حلو، بس ولا مره كاتبين لي بعد 5 انذارات مطلعك برا. طب اوكي هلا انا خالفت، ما وانت ما خطر لك تسال يعني. ماشي، اذا انا هلا مخالف اعطوني مخالفه، مو تسحبوني رخصه تكبوني بالشارع يعني هيك. هلا انت لما تسرع 10 كيلومتر زياده 20 كيلومتر زياده بيعطوك مخالفه، بعد شهر سرعت كمان بيعطوك مخالفه، بس ما بسحب لك الرخصه وبسحب لك السياره. الا اذا كان الموضوع كثير كبير وكثير السارع 50 كيلومتر زياده رح يعطوك الموضوع، اخر شيء بيقرر القاضي، صح. الشرطه ما بتقرر. وسحب الرخصه وسحب السياره يستحيل. بيسحبوا لك الرخصه لفتره معينه عشان يربوه للواحد رخصه السياره. طب اوكي انا خالفت، اعطوني مخالفه. انا خالفت سكروا لي المحل شهر. في محلات خالفت، في محلات كانوا بيشوفوا بالمخدرات خالفوا، اعطوهم مخالفه 4000 يورو بس. بس انت تسكير. في واحد انقتل فيه، صار في قتال قطع راس، هي من 6 سنين بهولندا صارت. سكروا شهرين وخلص فتحوا. طب ليش انا تسكير نهائي؟ ليش؟ شو ناوي باسل؟ اكيد انا هون ما توقف مسيرتي، اكيد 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 اكيد. هلا عندنا لجنه تحكيم الشهر الجاي، اعترضت طبعا ولجنه تحكيم. هلا لجنه التحكيم انا في نقطه حلوه قويه بالنسبه لي بين لجنه التحكيم وبين الخمينتا البلديه. لجنه التحكيم بتقول لك انا من تقريرهم على الورق موجود السنه الماضيه، عندي التقرير كامل، انه بحق لك بين 2 و7 ما تفتح. حلو، معناتها بحق لي التنتين. هي هلا بدي احكيها، هي نقطه كثير حلوه مع المحامي بعد لجنه التحكيم، انه انا بين 2 و7 ما فاتح. حلو، بس 2 والساعه 12 وثلث هذا من حقي، يعتبر الانذارات 2 للاخر. انت ناوي تكمل للاخر بموضوع انا كرهت الخمينتا صار في عندك ردة فعل، مو ردة فعل. حاسس انه البلديه، الخمينتا البلديه، يعني انت حاسس انه البلديه نوعا ما فيها شيء غلط يعني. فيها كثير شيء غلط، كثير غلط، مو انا لوحدي يعني نوعا ما استقصدوك، فيك تقول هيك؟ اكيد 100%. لأن في احزاب عم بتساعدني، حزب الفيفدي وحزب الكبار بالعمر الاودرن والبي في دي صار لهم بيساعدوني 3 احزاب هلا ضد البرخميستر، ضد المحافظ. يعني قالوا له للمحافظ، يعني هي اللي جننتني اكثر شيء، انه بعثوا له تقرير المحافظ شلون بتسحب رخصه لمطعم، شلون على انه اساس تسحب الرخصه بهالطريقه. عم بيطلبوا منه تقرير، اجى التقرير وبعثوا لي صوره التقرير. يعني بتضحك على التقرير تبعهم. شو قالوا لك؟
قالوا لك من اول مره اعطيناه مهله لصاحب المحل انا انه يجي لعنا ونشوف نلاقي له حل. عفوا، انا كم مره بعت لكم ايميل ورساله ورسائل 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 انه لازم نلاقي لنا حل، هيك المطعم ما بيمشي. المطعم بده حفلات، اكتيفيتات، بده. طيب باسل، انت بلشت يعني في شخص هولندي ساعدك ودعمك وبشجعك يعني، وانطلقت واشتغلت وعملت المطعم، وبعدين تعرضت لهذا الموقف الحقيقه مزعج جدا. يعني كلمه مزعج ما تدمير دمروك. فيه خربان بيت زي ما بنقول. أكيد. انه انت استثمرت كل شيء بتملكه وكل شيء عندك اياه، وكنت ناوي تعمل شيء حلو. بعد هالفتره اللي انت عشتها هون بهولندا وكل هالتجارب منا منيح ومنا عاطل يعني تعرضت لها وكذا، بعده رايك بهيدي البلد او بشكل عام باوروبا، عندك نفس الانطباع اللي انت كونته اول ما جيت، ولا هلا تغير ولا تطور بعد ولا اللي صار؟ شو فينا نقول يعني، شو رايك؟ بعد اللي صار معي هلا اخر سنتين، وبصراحه ما عندي ثقه بالبلد ابدا، وخصوصي بهالمحافظه. فيك يعني انت فقدت ثقتك بالسيستم تبع نظام البلد؟ ايه. بطريقه في خيار فؤوس. يعني كنت محلي انا مطرح ما كنت انا موجود. طب نحن بنسمع دائما، كنا قبل ما نجي، هلا انا لي هون بس 5 سنين، نحن كنا نسمع او عندنا فكره وانطباع انه هولندا واوروبا بشكل عام هي بلد الحريات، بلد الديمقراطيه، بلد التعامل بالمثل، المساواه الاجتماعيه، العداله، الكذا. وهذا الشيء الحقيقه لمسناه، يعني نحن لما جينا لمسناه هون، مش انه ما موجود. حلو، لانه كنتوا مكبوتين بسوريا. يمكن بس هلا نحن كنا مكبوتين بسوريا، لما تيجي لهم تلاقي كل شيء منفتح، يعني بحق لك بس بحاجموك انه تكبر تصير مثلهم او اكثر منهم. لا، هلا بحاجموك انه كمستوى انه عم تشتغل موظف، عم تاخذ معاش، عم تدفع بيتك، عم تاكل وتشرب، انه تصير مستثمر ومستثمر كبير او تساوي شيء كبير. مين هن اللي لا. بيعملوا هيك بس برايك؟ يعني انت بتعتبر هون في حتى بالبلديات في نوع من المافيات المسيطره، او ايه؟ نوع من المراكز القوى ضمن البلديات المسيطره؟ اكيد 100%. يعني من زمان تمام والنظام تمام، لكن العقول اللي مستلمه او مراكز القرار او هي فيها. هلا مثل عندك مثلا سحاره تفاح وحده معفنه نزلت كل شيء. ما هو تفاحه وحده كان يجي لعندي. بس انت ما فقدت ثقتك بالسيستم العام تبع هلا السيستم اذا وصل اعلى منه لشوف شو قراره، لسه ما وصل، ما عم بيسمعوا، بس حاسس بالظلم كتير. وهذا الشيء اثر على حياتك، اثر على نفسيتك، اثر على طريقه تفكيري، كله اثر على كل شيء. في اذى، يعني في اذى مباشر لك صار. اذى مادي، اذى عام، اذى كل شيء، اذى نفسي، اذى مادي، اذى يعني الموضوع ما انه سهل ابدا. انا يعني عاصرت الموضوع معك فتره، لكن انا طبعا ماني بكل التفاصيل مثلك انت. باسل، موضوعك يعني مؤلم، فعلا مؤلم. انا كنت حابب هذا الموضوع يكون يعني العالم تعرفه وتشوف كيف طبعا كل واحد عنده حرية كمان لحتى يفهم الموضوع مثل ما هو بيشوفه، أكيد. وجهة نظره الخاصة. بدي منك كلمة صغيرة، شو بدك تقول للناس أول شيء؟ هو الواحد ما لازم يستسلم، أكيد ما لازم يستسلم، أنا لسه ما استسلمت. لا، في عندي خيارات تانية لسه أزالر هذا، وفي عندي مشاريع ممكن أمشي فيها، بس هاي العقبة كتير كبيرة، بس إن شاء الله بتجاوزها. الواحد مثل ما قلت لك ما لازم يستسلم، وين ما كان يكون بهالبلد ولا غير بلد، حقك لازم تلحقه، تاكله بسنانك، حارب ضد إنه حدا يعاملك بهالطريقة، والقضية لسه ما خلصت، تتبع. شو بدك تقول كلمة أخيرة للبلدية؟ شو حابب تقول لهم؟ إذا بتمنى اعتبر إنه البلدية هلا قدامك وعم تسمعك، أنت شو حابب تقول لهم؟ بتمنى كمحافظ اللي أخذ القرار، هو ما أخذ القرار، اللي أخذ قرار سحب الرخصة هو آخر شيء وقع عليه، مرة أقوله إياه قبل يشوف الرسائل اللي وصلت ينزل لمستوى الشعب. هذا نحن كنا مفكرين بأوروبا عادي ينزل من المحافظ لمستوى الشعب، شوف شو وجعه أو شو معه صار، بس هذا الشيء ما صار بصراحة.
مع الاسف لو قاري في حتى عندك عتب على المحافظ كمان، كتير. مش بس على البلديه. كتير كتير كتير. والبلديه طبعا، البلديه لان بعثنا لها رساله وتنتين وعشرة انه ممكن لاقي لنا حل، انتم ما عندكم بلديه. هلا بيحطوا العتب علي انه انا ما لقيت الحل معهم. طب شلون صارت؟ بس شكرا لك، يعني تسلمي. شكرا على وقتك وشكرا على صراحتك. وانا اسف لاني اثرت مواجعك مره ثانيه، ويمكن هلا انت بس تتذكر الموضوع كمان اكيد مؤلم، لكن الشيء عم تعمله هلا هو مفيد مو بس لك، هو مفيد للناس كمان. خلي الناس تعرف شو اوروبا كيف من راي الناس اللي عم بيعيشوها، اللي عم بيعيشوا فيها يعني. انا بشكرك، نورتني اليوم. تسلم لي، نورك كافي حبيب القلب. مرة ثانية إن شاء الله بنلتقي بظروف أفضل. خليلي قاعد. شكرا كتير، وشكرا كتير لكم. تسلم. خليلي إياك. كل شخص معرض للغلط، ربما عن حماقة أو عن عدم معرفة. إنما تدمير حلم شخص بحجة الغلط هو حتما عمل ليس إنساني. كان من الممكن استعمال وسائل أخرى رادعة غير عملية التدمير التي حصلت لشخص مثل باسل، كافح وتعب لحتى أسس وعمل إنجاز مهم ببلاد الغربة. قصة باسل بتركها بين إيديكم. شاركوني بالتعليق، شاركوني بالرأي حتى تصل للجميع، وحتى نشترك كلنا بالمعرفة ونحاول نساعد بعضنا بقدر الممكن. قصص الوافدين برنامج لكل الناس، لكل شخص يبحث عن من يسمعه. أنا جو الخازن، ودايما حاضر لأسمع. بأمان الله.